دابا اي انسان في الدنيا عنده واحد الحلم ديالو تيحلم به، فهمتي، باغي يتحقق ليه. انا الامنية ديالي شنو هي؟ هي نبعد من المدينه، فهمتي، ونعيش في شي خلا العروبية والخلا والقيفار، فهمتي، نربي الدجاج وكذا، وما يكونش طب مو المركوب، فهمتي. ما باغيش نشوف البشر، انا نعيش الكري قلت لك، فهمتي، بوزبال صحاب الهضرة في الدار، المنافقين وهاد القحاب، حتى واحد ما نبقى نشوف، واش فهمتي ولا لا؟ وصحاب الماطر غنحومو شي واحد شنو. المهم علينا الاخوان، صافي ونربي الدجاج والماعز، فهمتي، نشرب الحليب والبيض، فهمتي، ندير شي 10 النعجات، نجيبو الشينوي يسرحوا ليا، لا والشينوي زامل غيشدو ولاد الدوار بقا يشبعوا فيه حوا تما، ندير لهم انا هاربه تم، لا غندي عبد الرحيم الشينوي داك راس القلوه، داك ولا غيمشي يسرح ليا ليه، تا هو راه مولف بالخلا، فهمتي، تعضو طوبة ما يتسوقش، ضربو عقرب ما يتسوقش، هاني عدوه ما فيا ما نبدا نجري بيه في السبيطارات. الحاجة اللي غندير معاه نهار السوق غندير نحسن اللي نصلي عليه، ما هو كتعجبو الصلاة العصا، واش فهمتي ولا لا؟ بعد من الزوامل، تبقاش تشوف البشر القحبه تما، بنادم ما يبقاش يشوف. صافي وندير واحد 4 الزوجات صالحات، ما كاين النكاح، فهمتي، حرث تمومه ونخرج نحرث الارض حتى هي، صافي ونعيش الحياة قلت لك، والله حتى الحياة بالرب. جو عندي شي عائلة من المدينة نشد لهم بنت نحويها، بنتهم نعدل لها رجليها، فهمتي، القحبه تما الحياة بحال الماك، والله حتى الحياة مقاوده. ولاد المدينة ديال الزب، واش فهمتي ولا؟ تبقى تشوف ولاد القحاب وتشوف الزوامل اللي كترو، الزوامل اللي تفشاو في هاد البلاد.